Bismillah, salam alaikum. Alors dans cette deuxième partie et la deuxième vidéo concernant le cours de la génétique humaine, غادي نشوفوا فيها quelques anomalies chromosomiques. بعض الانومالي معناتها خلل اولا كنقول حنا بشذوذ صبغي، يعني كاين شي مشكل، كاين شي خلل في الصبغيات في لي كروموزوم. Alors, les anomalies chromosomiques sont إما كيكون عندنا un nombre anormal de chromosomes، حنا غادي نشوفوهم وغندرسوهم maintenant. كيكون حنا عارفين بأن الكاريوتيب نورمال هو 2n est égal à 46، هذا هو الفورمول كروموزوميك نورمال اللي خاصو يكون، ولكن كاين بعض الناس اللي كيكون عندهم زايد كروموزوم ناقص كروموزوم. دونك هنا كنقولوا عندنا une anomalie au niveau du nombre des chromosomes. ou là le manque ou l'ajout d'un morceau de chromosome. هذه كنسميوها anomalie de structure، خلل في البنيه، شذوذ في البنيه. اما الكروموزوم كيكون زايد فيه طرف ولا ناقص فيه طرف، العدد كيكون هو 46 عادي، ولكن واحد الكروموزوم اما كيبان ليا ناقص منه شي بارتي ان فراغمون ولا زايد فيه ان فراغمون. دونك هنا تنقولوا سي اون انومالي حتى هي، مي هذه انومالي de structure. دونك اما anomalie du nombre ou bien de structure. Et bien sûr, les anomalies يقدروا يتوشيو aussi bien les autosomes que les gonosomes. Gonosomes معناتها les chromosomes sexuels. Alors, اجي نشوفوا من بين الحالات ديال لي زانومالي. عندنا باغ اكزومبل لو سيندروم دو كلينيفيلتر، كي تحفظوا هاد الاسماء داكوغ. هاد لو سيندروم ديال كلينيفيلتر، دونك هنايا هاد لو باراغراف تتقراو على خاطركم، يعني شنو هما لي سيمبتوم، الاعراض اللي كيبانوا عند هاد الشخص اللي كيكون فيه هاد لو سيندروم دو كلينيفيلتر. دونك هنا ملي كنلاحظوا لو كاريوتيب ديالو كيبان لك بان توت لي بير سون نورمال، يعني هذا الزوج رقم 1 رقم 2 كل كروموزوم منه 2، يا اوكان بروبليم، تراقبوهم كاملين يا اوكان بروبليم بحال عاديين، الا لي كروموزوم سيكسويال. ملي كنمشيو نشوفوا لي كروموزوم سيكسويال كيبان لينا بان عنده اكس اكس ايغريك. هنا واخا يبان لك اكس وحده، ولكن راه كيشير لك معناتها لهاد الجوج الكروموزوم كيتشابهوا، وعاد كروموزوم صغيور اللي كنرمزوا ليه بايغريك. دونك هاد لا بيرسون هذا اون فوا تزاد له ان كروموزوم ايغريك زايد في الحساب، يعني ما خصوش يكون، خصو اما يكون اكس اكس او يكون اكس ايغريك. فكتبان عند هذا الشخص بلوزيور سيمبتوم tels que مثلا لا ستيريليتي، كيكون عقيم، دي تيستيكول دو بوتيت تاي، خصيتين عندها حجم صغير ايتترا. الوغ هنايا كيكون عندهم لو فينوتيب ماسكولا، يعني كيكونوا كيبانوا دي زوم ماسكولا. علاش؟ حيت عندهم هاد ايغريك. اون فوا كيكون ايغريك، الايغريك فيه دي جين ذكوريه. Bien, donc هذه c'est une anomalie. هنا anomalie du nombre، تزاد لينا un chromosome كامل. donc عقلوا فاش كيكون عندك XXY كنسميو syndrome de Klinefelter. et ainsi bien sûr la formule chromosomique، مي يقولك عطيني la formule chromosomique، غدير له 2n est égal، عندنا هادو ما فيهم حتى مشكل، دونك 22 AA زائد هنايا اللي عندنا فيها مشكل غتكون زائد XXY. نشوفوا اون اوتر مالادي اللي هو لو سيندروم دو تورنر. دونك هادو اسماء عندكم تقريبا شي 3 ديال الاسماء عقلوا عليهم حفظوهم. عاد غيبداو يعطيوكم دي زيكزارسيس دوطر مالادي، ولكن حتى من الكاريوتيب غادي يبان لك شنو تقولوا هاد لا مالادي هادي فيها انومالي اما دو ستركتور زايدنا هنا شي فراغمون، ولا انومالي دو نومبر راه زايد ولا ناقص شي كروموزوم. كتبين له ماشي بالضبط تحفظ جميع الاسماء ديال لي مالادي اللي عندكم نتوما هاد العام، هما هادو اللي كنذكروا لكم ماتنو. الوغ نمشيو نشوفوا تورنر عاوتاني ملي كنشوفوا الكاريوتيب وتقارنوا كاملين كلشي مزيان، الا هنا عاوتاني في لي كروموزوم سيكسويال عنده كروموزوم سيكسويال اكس واحد كيكون عنده ان فينوتيب فيمينا، كتبان انثى، ولكن بمجرد انه نقصها كروموزوم سيكسويال خاص يكون عندها اما اكس اكس او يكون عنده اكس ايغريك. فكتبان عليها لي سيمبتوم سويفون اللي هما كيكون عندها حتى هي لا ستيريليتي، لي زوفير ما بيضين بحجم صغير، ولا قلنا لكم عطيونا لا فورمول كروموزوميك اوتوماتيكمون كدير 2 تساوي 22 AA، حيت هادو ما فيهم حتى مشكل، ولكن زائد اكس بلاش هاد زيرو، زائد اكس والسلام، يعني عندها ان سول كروموزوم اكس. دونك كيف كتلاحظوا نقصان كروموزوم ولا زياده كروموزوم واحد كيؤدي المشاكل على مستوى الصحه كامله. نشوفوا maintenant d'autres anomalies. هادو anomalie de structure في البنية. alors تبعوا معايا هنا c'est comme un petit exercice باش نضبطوا به quelques termes scientifiques concernant les anomalies. Alors on se propose d'étudier le cas d'une famille dont un des enfants est atteint de malformations morphologiques et de retard mental. عنده تشوهات خلقية وعنده تأخر retard mental، يعني تأخر في الذكاء، كيكونوا متاخرين عقلانيا شي شويه.
تاخر عقلي. alors pour déterminer la cause de ces symptômes باش نعرفوا علاش هاد الطفل هذا عنده هاد الامراض هاد les symptômes هاد الاعراض les médecins ont réalisé les cariotypes de l'enfant atteint de ses parents et de ses parents داروا كاريوتيب ديال الولد اللي مريض وديال والديه ولا فيغور ريبريزونت هنا بينا لكم غير الكروموزوم 5 والكروموزوم 12 عند هاد لي 3 بيرسون ما بيناش لكم كروموزومات كاملين الوغ مي كنمشي نشوفوا لا مير كيبان لك عندك الكروموزوم كبير جوج بحال ورقم 12 جوج بحال دونك لا مير كتبان نورمال امور عندها عاديه لي كروموزوم كيتشابهوا كل واحد منهم جوج با دو بروبليم مي كتمشي تشوف لو بير اش كيبان لك كروموزوم كبير نورمال كيشبه هذا ولكن هذا ناقصو واحد الطريف هنايا مي كنمشي نشوف 12 ها هو 12 صغير بحال هذا ولكن هذا زايدو واحد الطريف وهذا الطريف هذا الا رديتي البال هو اللي كان هنا dans ce cas هذا le petit fragment a été transféré انتقل و il s'est lié à un autre chromosome هنا دابا انا كنوريك وكنشرح لك وكنعطيك الاسماء اللي تعقل هذه كنسميوها اون ترانسلوكاسيون هادشي اللي وقع كيتسمى ترانسلوكاسيون بالعربيه انتقال لان انتقل لنا الطرف من هنا لهنا وكنسميوها اون ترانسلوكاسيون ايكيليبري متوازنه علاش لان هاد لو بير هذا ما غيبان لينا لا مريض ما عنده حتى مشكل علاش لانه ما ناقصو كروموزوم ما زيدو كروموزوم غير هاد الطرف هذا تزادو انتقل ومشى ولصق لينا هنا يعني ما عنده شي نقصان في دي كروموزوم ولا عنده شي اجو زياده ديال شي كروموزوم كلشي عنده عادي غير déplaça ليه un petit fragment d'un chromosome à un autre donc هنايا هذه c'est une anomalie خلل ما خاصوش يكون ولكن c'est une anomalie équilibrée ما كتبين لنا حتى شي حاجه حتى شي اعراض باغ كونطخ لونفون كيبان لك بان عنده كروموزوم 5 فيهم حتى مشكل بجوج بهم بحال مقادين بحال عند الام ولكن الكروموزوم 12 كيبان لك بلي عنده واحد عادي وواحد فيه داك الطرف الزايد اللي اوتوماتيكمون باين ورثو من عند باه حيت باه لو بير اللي عنده فيه المشكل دونك هذه سي اوسي هذه يعني هذه براسها سي اون انومالي وهنا لانومالي اشنو عندنا ما نقولش ترانسلوكاسيون علاش لان ماشي هذا الطرف هذا هو اللي جا هنا هذا هكا هو ورثو من عند باه دونك هذه سي اون انومالي كروموزوميك دو ا لاجو عندي زياده دان فراغمون دو كروموزوم تزاد لينا الطرف ديال الكروموزوم ومجرد ما تزاد له غير هذا الطريف الصغير ديال الكروموزوم راكم شفتوا الاعراض اللي بانت عند هذا الطفل مسكين بهاد لي مالفورماسيون ايتترا Alors, concernant les types de translocation, donc on a عطيتكم الانواع ديال les translocations اللي كاينين وباللي le père كيكون عنده un phénotype normal alors que l'enfant ما غيكونش عنده un phénotype normal. et هاد l'enfant هذا علاش تكون علاش يعني ولا لينا او لا تولد لينا ان enfant بهذا الشكل لانه الا حققته مزيان عنده كل كروموزوم عنده منه جوج شنو كنقول لكم ديما معناتها ان كروموزوم جابو من عند لو بير وان كروموزوم جابو من عند لا مير دونك لا مير اصلا ما عندها حتى مشكل يعني غتعطيه لي كروموزوم مقادين دونك واحد الكروموزوم 5 مقاد عطاتو ليه لا مير والكروموزوم 5 الثاني مقاد عطاه ليه لو بير هو هذا دونك هو جاه في الغاميت ديال لو بير كان فيه هذا الكروموزوم ملي كنمشيو نشوفوا 12 عاوتاني واحده تكون واحد الكروموزوم 12 عطاتو له لا مير واحد عطاه ليه لو بير دونك لا مير غتكون عطاتو الكروموزوم العادي و لو بير غادي يكون عطاه الكروموزوم انورمال وفين عندنا لاجو ديال ان اوتر بيتي فراغمون ديال لوتر كروموزوم دونك هذه اكسبليكاسيون علاش حصلنا على هذا لونفون بهذا الشكل Voilà, alors maintenant وصلنا لآخر حاجة اللي كنتريتيوها في لا جينيتيك هومان سي لو دياغنوستيك بريناتال دي انومالي كروموزوميك التشخيص ما قبل الولاده يعني دابا ملي كيكونوا واحد لا فامي عارفين بان عندهم واحد لا مالادي في العائله ومن تزوج واحد لو كوبل في هذيك لا فامي كيخافوا ان وليدهم حتى هو يتصاب بهذيك لا مالادي اللي بعض المرات كتكون مختال ايتترا ففاش كتحمل المراه كتبغي تعرف الاشهر الاولى واش لونفون ديالها واش مريض بهذاك لا مالادي باش يحاولوا يداركوا الامور من الاول فكيديروا ان دياغنوستيك بريناتال كيفاش غادي يعرفوا هذا لونفون هذا واش مريض اول حاجه اون بو اوتيليزي سكون ابل ليكوغرافي اللي كنسميوها حنا بالدارجه التلفازه يعني كيقاب بالكاميرا ايتترا كيكون عنده ليكران هادشي راه معروف عند الجينيكولوج فكيشوف الطفل بحال غيشوفوا غير لو فيتوس او لا من غيكبر شي شويه اون جينيرال
غادي يشوف غير واش عنده شي مالفورماسيون. هادشي اللي يقدر يعرف يعني غير الشكل ديالو، واش عنده شي مالفورماسيون في وجهه حتى هو، كيعبروا لو كران، كيعبروا لا ديستانس انتر لي زيو ايتترا، باش كيعرفوا واش هاد الولد هذا الي بيان فورمي ولا عنده دي مالفورماسيون. هادي بلاك ليكوغرافي. اولا كنقدروا نديروا سكون ابل هنايا لو دياغنوستيك بريناتال بهاد لي ميثود هادو اللي عندنا هنايا. باغ اكزومبل عندنا on peut réaliser كي قالوا هنايا يعني pour dépister باش نكتشفوا les anomalies chromosomiques, on peut réaliser les karyotypes à partir d'échantillons du placenta. البلاسينتا اللي هي المشيمه فين كيكونوا دوك العروق الدمويه اللي كيتكونتاكطاو فيهم الدم ديال الطفل مع الدم ديال الام. فكياخذوا هنايا ان اشانتيون بالابره ديالهم، كياخذوا ان اشانتيون من البلاسينتا، وبيان سور داك البلاسينتا غادي يكون فيه دي سيلول ديال الفيتوس ديال داك الطفل ديال داك الجنين، وملي كنقول لك فيه دي سيلول يعني فيه لا دي ان، فكيدرسوا لا دي ان وكيشوفوا كيفاش يعني واش عنده داك لا مالادي ولا لا. كتسمى بلاسينتو سانتيز. الا خداو يعني الطريقه الثانيه ولا لوتر تكنيك كياخذوا un peu من لو ليكيد امنيوتيك، السائل السلوي اللي كيكون كيعوم فيه لو بيبي. هذاك لو ليكيد كيكونوا فيه دي بيتيت سيلول كيكونوا تقلعوا من لو كور ديالو، فهما كياخذوا عاوتاني دوك لي سيلول وكيشوفوا واش فيه لا مالادي ولا لا. كي كونتين قلنا دي سيلول فيتال. اولا ياخذوا من لو سون فيتال، ولكن ما نقدرش نقيس الطفل بلا سورانغ، يعني انترودوي لا سورانغ ليبرا وناخذ من الدم ديالو لانه كيكونوا تري فراجيل. منين غادي ناخذ لو سون ديالو؟ من لو كوردون امبيليكال، الحبل السري. دونك تندخلوا ليبرا ومن الحبل السري كناخذوا شويه من الدم ديالو، والدم ديالو بيان سور راه حتى هما فيهم دي سيلول، وكنقدروا نعرفوا واش لونفون ديالنا مريض ولا لا. الوغ هادي كنت ذكرتها في لا فيديو الاولى ونسيت ما بينتهاش، دونك غنبينها هنايا باش نساليو ان شاء الله. هادي سي سكون ابل لاناليز بيوشيميك اللي سميتها الالكتروفوريز، اللي قلنا نقدروا نعرفوا بها واش لا بيرسون الي بورتور دو لا مالادي، واش الا عنده داك لا دي ان ديال لا مالادي ولا لا. دونك تناخذوا لا دي ان ديالو وكنعرضوها تنزيدوا فيها دي زنزيم باش كيديغراديو كيف قلنا لا دي ان اون بوتي فراغمون، وكنوضعوها انا داك فواحد اللوحه. دونك هنايا لا تكنيك اللي تري ديفلوبي وفيها بزاف ديال المراحل، انا كنشرح لك اون جينيرال حيت هذه كتلقاوها في بزاف ديال التمارين. وشنو كنوضعوا ديك الساعه؟ كنوضعوا هنايا كيف كيبان لكم كنحطوا داك لي فراغمون دا دي ان اللي فككنا، و en même temps تنحطوا دي زيشانتيون واحد اخرين، دي زيشانتيون ديال بيرسون كي مالاد مثلا، هي مثال، و بيرسون كي ني با مالاد، وتنقارنوا ما بين هاد الطريفات هادو اللي كيبانوا لكم. هذه كتسمى الالكتروفوريز. وشنو معنيتها؟ يعني بحال نشرح لك برينسيپ اون جينيرال بسرعه. كنعرضوها كنعرضوهم للالكتريسيتي، داكشي سميتها الكتروفوريز، كنعرضوها للالكتريسيتي ولي فراغمون دا دي ان تيبداو يهاجروا، وديك الساعه من كيبداو يهاجروا كل فراغمون دا دي ان وفين تيتوقف على حسب الحجم، على حسب الكتله، على حسب الشحنه ديالو الى غير ذلك. فانا داك مثلا انايا هنايا حطيت لا دي ان ديال لي زاد ان ديال لا بيرسون مالاد وهنا ديال لا بيرسون نورمال. دونك هنايا لي زاد ان ديال لا بيرسون مالاد انا مثلا عارف بان مثلا هاد لا دي ان اللي غيتوضع لي هنا هو لا دي ان ريسبونسابل لا مالادي. متفقين؟ فاون فوا غادي نوضع ليشانتيون ديال لا بيرسون اللي تنقلب واش مالاد ولا لا، ويتوضعوا دوك لي فراغمون دا دي ان، ويجي واحد الفراغمون في نفس المستوى ونفس البلاصه ديال داك لا دي ان اللي كنعرفوا انا راه ديال لا مالادي، اوتوماتيكمون كنعرف بان هاد لا دي ان راه هو نفسه هذا، يعني هاد لا بيرسون حتى هو عنده ا دي ان ديال لا مالادي، يعني فيها لا ليل ديال لا مالادي. وهذه الصوره يعني ديال كتوضح لك الالكتروفورات كيكونوا دي تاش، وحنا كنبداو نقارنوا. انا عارف هاد لا تاش هذه راه هي د لا مالادي، فإلا لا بيرسون اللي حطيت لي بيرسون اللي انا تنقلبهم واش مرض عندهم حتى هما داك لا ليل اللي تحط في نفس البلاصه، فكنعرف بانهم يسون مالاد. دونك هذه كتسمى اون اناليز بيوشيميك اللي الاسم ديالها بالضبط الالكتروفوريز.